ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. إذا اليوم إن شاء الله في الحصة الثالثة ديال موديل إلكترومغناطيسيك دون لافيد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لوا دو بيو إيسافارد. لوا دو بيو إيسافارد هذا يعني يمكن نقول لك أصلا الشابيتر رقم واحد طلع كامل على هذا لوا هذا، يعني نقول لك 80% على هذا لوا دو بيو إيسافارد. إذا ركزوا معنا الإخوان بقوا معنا إن شاء الله نتعرفوا على هذا اللوا. إذا نشوفوا أولا champ magnétique créé par une charge en mouvement. Le champ magnétique créé en un point M par une particule de charge Q située en un point P est animée d'une vitesse V et B de M كتساوي nu 0 QV vectoriel PM على 4P الفالور ابسولو ديال PM أس 3. إذا بغينا ندرسو مثلا الإخوان واحد الشامب مغناطيسيك في واحد البوان ام مثلا هادي، يعني بالنسبه مثلا هاد البوان بي وهاد نسميو هاد المسافه هادي هي بي ام، من بي ام هادي المسافه بي ام، وعندنا يعني واحد الشحنه هنا كي عندها الفيتيس في نو زيرو. هاد نو زيرو الاخوان هادي كتسمى الى بيرميابيليتي دو فيد، بيرميابيليتي دو فيد ثابته الفراغ اولا المهم لا بيرميابيليتي دو فيد. شحال كتساوي القيمه ديالها؟ كتساوي 4 بي في 10 أس ناقص 7 هنري فوق المتر أس ناقص 1. هذه هي الوحده ديالها. غومارك لا تيور ديكترومغناطيك دو ماكسويل مونطخ. المهم هاد الاخوان الجمله ماشي مهمه، ماشي شي حاجه الاخوان اللي نحتاجوها هاد العام. لو شامب بي اي بيربونديكولير او بلان باغ في بي ام. المهم الاخوان بعد هذه هي العلاقه العامه ديال لو شامب مغناطيسيك. وحنا نشوفوها كيكون الاخوان عندنا ثلاثه د العلاقات ديال الشامب مغناطيسيك بي كنزولو اللي هو بي. نشوفو بالنسبه ملي كيكون بغينا ندرسو مثلا واحد فيل، مثلا فيل ولا فيل انفيني يعني سلك فيل مثلا، ونشوفو اذا بغينا ندرسو سيرفاس، ونشوفو اذا بغينا ندرسو فوليوم. هادو ثلاثه د الحالات الاخوان اللي عندنا فيل سيرفاس فوليوم. اذا واحد القضيه هنا الاخوان قال لك بلي لو شامب مغناطيسيك بي كيكون بيربونديكولير على في و بي ام. مثلا عندنا هذه في مشاهده و بي ام مشاهده، اذا شو كيشمثلوا لنا بي طلع الفوقي كيكون متعامد على في ومتعامد على بي ام، كيكون متعامد عليهم جوج بيهم، لذلك بهذا كنسميوه ايضا شامب فيكتوريال، يعني واحد يعني متجه. كيكون بحال هنا عملوا هذا فيكتوريال، هذا يعني هذا كيكون عمودي على هاد في هذا الفيكتور اللي كاين هنا، و بي ام هاد الفيكتور اللي كاين هنا، يعني كيكون عمودي عليهم. نتمنى الاخوان تكونوا فهمتوا هاد الجمله. Propriété du champ magnétique, principe de superposition s'il existe deux charges ou plus en mouvement. Alors le champ magnétique créé en un point M est la somme vectorielle des champs créés par chaque charge. هذه هذا قلنا بلي بي كيكون عمودي عليهم الاخوان بجوج بيهم. إذا نشوفوا 1.5 champ créé par un ensemble des charges en mouvement. إذا كان عندنا الإخوان ensemble des charges، يعني عندنا شي شارج وحده، عندنا بزاف ديال لي شارج، soit une charge en mouvement respectivement à des vitesses VI en raison de principe de superposition. Le champ magnétique B créé par les N charges en un point M est donné par la relation B de M كتساوي nu 0 la somme من I égale à 1 jusqu'à N QI VI vectoriel PMI sur valeur absolue PMI os 3. Si le nombre de charges est très important dans un volume V, la somme discontinue se transforme en un intégral sur des charges élémentaires contenues dans le volume élémentaire dV. Ainsi P de M كتساوي nu 0 sur 4P l'intégrale du volume D de Q V vectoriel PM sur PM valeur absolue ديال PM أس 3. نعم نشوفوا الاخوان دابا اذا كان عندنا فوليوم، هذه الحاله الاولى. نشوفوا اذا كان عندنا فوليوم كتكون العلاقه هي هذه بي دو ام كتساوي nu 0 sur 4P l'intégrale D de Q V P vectoriel PM sur PM أس 3. وعندنا الاخوان يعني هذه ماشي هي العلاقه، هذه فقط بدايه العلاقه. نشوفوا العلاقه النهائيه شنو هي. قلنا لا دونسيتي دو كورون جي، دونسيتي دو كورون الاخوان كنرمزوا لها بالجي، هذه هي
كنرمزولها بالجي كتساوي غو في، سو كي امبليك كو دي دو كيو في كتساوي غو دي في فوا في كتساوي غو دي في فوا في. نقل لك الاخوان ان دونسيتي دو كورون عندنا اخوان دونسيتي دو كورون جي شنو كتساوي غو في، هذه علاقه الاخوان كونستون كنظن لقيناها في الكتروستاتيك في اس 2 سو كي امبليك كو يعني هاد دي دو كيو فوا في باش نعوضوها دي دو كيو ملي كيكون عندنا الاخوان دونسيتي دو فوليوم يعني عندنا واحد الحجم مثلا سفير يعني تا دي 3 دي دي دو كيو فوا في شنو كنعوضو بهاد دي دو كيو كنعوضوها بغو دي في هادشي اللي عملنا دي دو كيو فوا في بي كتساوي غو دي في فوا هاد في هادي اللي بقات لنا هنايا كتساوي قلنا الاخوان بلي جي كتساوي غو في اذا غو ماشي في عفوا هذه السرعه هذه لا فيتيس غو فوا لا فيتيس جي الاخوان كتساوي غو فوا لا فيتيس كما عندنا هنا الاخوان غو فوا لا فيتيس عوضناها بالجي اذا جاتنا جي دي في جي دي في avec rho et la densité volumique des charges électriques et donc هذه هي العلاقة الإخوان النهائية. هذه هي العلاقة النهائية ملي كيكون عندنا بغينا ندرسو واحد الشوك مانيتيك في واحد فوليوم يعني واحد الشكل على شكل مثلا سفير ولا يمكننا نقولو سيلندر 3 دي بحال هيدا بي دو ان كتساوي ني 0 سور 4 بي تريبل انتيغرال. ملي يكون عندنا الإخوان فوليوم كنعملو 3 ديال لي زانتيغرال 3 تريبل انتيغرال جي دو بي فيكتوريال بي ام سور valeur absolue ديال بي ام اس 3 دي في. هذه هي العلاقه الاخوان كيكون عندنا فوليوم. Cette relation est générale et peut être appliquée quelle que soit la forme du conducteur. يعني هذه العلاقه الاخوان قال لك يمكننا نطبقوها اللي شفناها كيف ما كان الشكل ديال الموصل. énoncé de loi de Biot-Savart. La loi de Biot-Savart permet d'effectuer un calcul direct de champ P créé par une distribution de champ. Chaque élément de volume D de V centré sur un point P crée un champ élémentaire en M donné par D de P كتساوي 0 sur 4P G de P vectoriel PM sur valeur absolue ديال PM أس 3. يعني هذه هي العلاقه يعني باقي ما دخلناش لي زانتيغرال يعني جانا دي دو بي خويا كتعنا بي دابا جانا دي دو بي وزولنا 3 انتيغرال يعني ديك العلاقه هي نيتها هي هذه فقط دابا نعملوا هنا 3 انتيغرال ندخلوا هنا الانتيغرال هنا الانتيغرال حيت هذا عندنا فوليوم يعني كيعتمد على 3 ديمونسيون يعني اكس و ايغريك و زد يعني كندخلوا 3 ديال لي زانتيغرال وهذا كندخلوا واحد انتيغرال باش كطيا لو ديريفي كتبقى لنا بي دو ام كتساوي تريبل انتيغرال ويمكننا نخرجوا هاد نيزيو على 4 حيت شي كونستون نخرجوا على الانتيغرال نعملوا 3 انتيغرال جي دو بي فيكتوريال بي ام سور فالور ابسولو ديال بي ام اس 3. المهم الاخوان ديفي المهم الاخوان ان شاء الله باقي نخدموا واحد التمرين باش تفهموا مزيان يعني مبقاش نفتي عليكم اذا سطحي تفهموا مزيان شنو كنقصد لكم في الفيديو المقبلين ان شاء الله. المهم دابا شفنا الحاله ديال الفوليوم دابا باقي لنا فيل وباقي لنا فيل وباقي لنا surface. La loi de Biot-Savart peut être également exprimée dans le cadre des modélisations surfaciques et filiformes de courant. دابا نشوفوا الاخوان كيكون عندنا فيل يعني سلك soit un circuit filiforme de section S négligeable devant sa longueur يعني هاد النقطة اللي كاينة هنا يسموها قال لك يعني راه مهملة حتى صغيرة إذا قارنتيها مع الطول ديالو كتبان صغيرة إذا كيبقى لنا L كما اسم كنديوش عليها parcouru par un courant continu d'intensité I يعني كي دايس في واحد الكورون I حتى هي I or GP dV كتساوي I D دو L. إذا العلاقة D دو B كتساوي 0 sur 4P I D de L vectoriel PM 0 sur 4P I D de L vectoriel PM sur valeur absolue ديال PM أس 3. هذه هي العلاقة اللي كيكون عندنا الإخوان فيل ولا فيل انفيني ولا مهم كيكون عندنا سلك كنستخدموا الإخوان هذه العلاقة هذه وعقلوا عليها مزيان.
هادو ثلاثه د العلاقات الاخوان خصكم تعقلوا عليها. كا دون سيرفاس جي بي دي في كتساوي جي اس بي دي دو اس. دابا الاخوان كيكون عندنا واحد سيرفاس، كيكون عندنا سيرفاس يعني بلان. شنو هي العلاقه اللي كنستخدمو؟ دي دو بي ام كتساوي ني 0 sur 4 بي جي اس بي فيكتوريال بي ام sur فالور ابسولو ديال بي ام اس 3 دي دو اس. هذه هي الاخوان كيكون عندنا سيرفاس. اذا عندنا الاخوان ثلاثه د العلاقات اللي نستخدموهم. نعاودو الاخوان نذكروا بهم باش تكون على شكل ريزومي. ملي كتكون عندنا الاخوان نبداو دابا من السيرفاس. كتكون عندنا سيرفاس كنستخدموا هذه العلاقه هذه. تكون عندنا الشكل اللي باغي ندرسو فيه الشوك مانيتيك ديالنا باستخدام لو دو بيو اي سافار كنستخدموا. عندنا ملي كيكون عندنا سيرفاس كنستخدموا هذه. ملي كيكون عندنا فيل سلك كنستخدموا هذا هو. وملي كيكون عندنا الاخوان فوليوم كنستخدموا هذا. يكون عندنا الاخوان فوليوم كنستخدموا هذه العلاقه هذه. نتمنى الاخوان يكون كلشي واضح وانتظرونا ان شاء الله الاخوان في الفيديوهات المقبلين باش تشوفوا دي زيكزامبل باش تفهموا مزيان. وما تنساوش الاخوان تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم هذا الفيديو هذا. وما تنسونيش الاخوان بالتعاون ديالكم ووفقكم الله لما يحب ويرضى. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.